لك عرفت لو مين طلع من السجن؟ لا والله لو مالي خبر مين طلع من السجن. لك زلزال ابو غضب عم يقول امبارح طلع من السجن يا زلمة. يا غضب الله، انا من اسم هالزلمه برجف رشف. وين ارضي؟ وين صار هلا هو؟ وين قالوا لك؟ عم يقولوا والله بده يرجع على الحارة. لا خيو، اذا بده يرجع على الحارة انا رح ضبضب الاغراض وبيعهم وبيع البيت، ويلي بحب النبي يخلي طالع من الحارة كلها. والله يا معلم وانا كمان معلم راي بيع هالبيت واطلع من هالحاره احسن شيء. ابي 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 قوم قوم قوم، احزر مين طلع من السجن. بسم الله، شو في؟ شو بك؟ شو صاير معك؟ زلزال ابو غضب عم يقولوا طلع من السجن، صار بالحاره. يا ربي دخيلك، معناتها حظر تجول صار بالمنطقة كلها. وينك يا رجال؟ بعت ربيع خليه يجيب لنا ربطتين خبز وغراض السلطة. لك هلا وقت الاكل والشرب، مالك سمعاني زلزال ابو غضب طلع من السجن؟ يبعت لي حمى اذا هالخبر صحيح. ابي زلزال ابو غضب جاي لعنا زيارة. لعندي جاي زيارة لا تولى. قلت وخلصت ولا شو جاي. قل له توفى، قل له مات، قل له ماله هون. أنا زلزال أبو غضب. اهلين اهلين زلزال ابو غضب، شرف شرف. أنا طالع من السجن وما معي ولا ليرة. ايه تكرم عينك، قديش بدك؟ قديش لازمك؟ 200. 200؟ خلص خيو، خليهم معك هدول بتعتاز. لا خليهم انت منك شاي. ايه تكرم عينك، سوينا كاستين شاي. عدنان شو؟ جمعنا كل الأولاد. جمعت لك الأولاد. تقول لي مع وطارق؟ هدول لميت لك اياهم من الأولاد. مطارق؟ نعم على هالعلقة، هذا كل يوم بيجي بده مني مصاري، منين بدي اجيب له؟ والله اليوم ما تأمن معي بصراحة، ما معي. اليوم عملت لك اياها. زلزال بغضب. موجودة على الطريق بطال. يلا يلا السلام عليكم. وعليكم السلام. ايه زلزال بغضب، انا معلم بدي اشتغل معك. انا بدي اشتغل معي يكون قلبه ميت. قلب ميت وحياة اللي خلقك على الموت بمشي معك انا. واحد هيك بدي اياك. شو كاتن طيب؟ يا زيزي ابو غضب ما عندنا سكر. وجيب سكر تعال. ايه تبشر ابو ضاي، 5 دقايق بكونوا عندك. يا زيزي ابو غضب طلع ما في عندنا شاي وبروح اجيب طاي. ايه تبشر، يفضح اخت القصة، هذا حيمون البيت من وراي. يلا قايم، وهي جبنا لك شاي ابو ضاي. ايه تمام، كنا بدنا قهوة. ايه خسر الخازوق اللي اكلته، جبت سكر وشاي واخر شي سوى لي قهوة. نروح نرجع بربيع. يلا قايم. ايه ابو ضاي قال بعت لي خبر بدك اياني، خير شو في؟ اما لنا مطارق. نعم في اخت القصة، هذا كل ما ندق الكوز بالجرة بده مصاري. خيو يا روح ما بعدك روح، اسمعوا لك. الحمد لله بيغلي. تعال هون ولا. يعني موت؟ لك شو تموت؟ انا اللي بدي يشتغل معي، تعال هون. تعال قول انا اللي بدي يشتغل معي. لك لك ترك طقي، انا اللي بدي يشتغل معي. انا بدي اشتغل معه. بدي يكون قلبه ميت. بده يكون قلبه ميت. يلا قولها لشوف لحالك. انا اللي بدي يشتغل معي بده يكون قلبه ميت. ايه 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 واحد اثنين ثلاثة. وهي جبنا لك شاي يا بضاي.